سلام البنات، ان شاء الله كاع تكونوا بخير وعلى خير. اليوم une nouvelle vidéo. كيما راكم تشوفوا معنا عندي une soupe de thon، وصفه اقتصادية ورائعه. قبل ما نبدا la vidéo تاعي نقول لكم ما تنسيوش تصليوا على الحبيب المصطفى عليه افضل الصلاة والسلام، وما تنساونيش بدعمكم، اشتراكاتكم وتفعيل زر الجرس وجاماتكم فضلا وليس امرا. تعليقاتكم تحفزني بزاف باش نزيد نحط لكم الوصفات اكثر واكثر. كما راكم تشوفوا البنات، نبدا لكم بالمقادير تاع الوصفة تاع اليوم. عندي زوج حبيبات تاع البطاطا مع زوج حبيبات تاع زروديه مع حبه تاع القرعه، حبه بصل تكون كبيره، وعندي حبه بسباس، عندي زوج بايط تاع ال thon تاع الزيت، وعندي ربع حبات فرماج مع شوية fromage cheddar ولا fromage rouge ولا اللي كان عندك تقدري تستغناي عليه. كيما راكم تشوفوا لهنا البنات، انا نقي في الخضرة تاعي، نقيها كيما مدارين كاع نقيو الخضروات تاعنا، نديروها في شوية ماء وخل باش يتنحاو لها كاع يتيك الميكروبات. هاكا البنات، بعد اللي نقيت الخضرة تاعي وشللتها مليح مليح، جيت لهنا قطعتها الى قطع صغيرة. نبداو على بركة الله في الدوزين تاعنا، في كوكوطه ولا في طنجره ولا ندير لهنا. نحكم غرفة كبيرة تاع الزبدة، نزيد لها 3 مغارف كبار تاع الزيت، خلي هذيك الزبدة تذوب، ونجي لهنا نحط الخضروات تاعي. نحط كامل الخضروات à part غير القرعة اللي ما نحطهاش، كيما نعرفوا القرعة تاع تمتم طيب لنا صافي، نخليها هي الاخيرة، نخليه حتى وين نقلي هاد الخضروات. حطيت البصل، الزروديه، البسباس، القرعة، عفوا الزروديه، البطاطا، ونجي لهنا نقليهم. بالنسبة للتوابل البنات، عندي ملح وعندي فلفل كحل، هذه هما التوابل اللي نسحقوهم في الوصفة تاع اليوم. هكا نكمل نقلي الخضرة تاعي مليح مليح. كي نشوفها تقلات لي مليح نجي نحط عليها هذيك القرعة. هكا البنات نجي لهنا نحط عليها هذيك القرعة عفوا، ونمرق بحوالي، انا شتو ال bol هذاك اللي كنت دايرة فيه الخضروات مرقت ب1.25، يعني ما نمرقوهاش بزاف بزاف حتى وين يتغطاونا فقط الخضروات، باش من بعد كي نرحيوها ما تجيناش la soupe تاعنا مايهه. هكا البنات شوفوا تغطاو لي الخضروات وحبست. انا لهنا البنات بصراحة غلقت عليها الكوكوطه باش ما تطوليش في الطياب. هكا البنات شوفوا لهنا كانت طابت لي الخضرة تاعي. مور لي طيب الخضرة تاعنا نجيبو ال thon تاعنا. قلت لكم بالنسبة لل thon البنات، انا لهنا استعملت زوج بايط تاع ال thon، ويكون thon تاع الزيت نستعملوهم بيهم بالزيت تاعهم. نخليو هذاك ال thon تاعنا كي نديروه لداخل، خليوه يغلي مع هذيك الخضروات كاعيتيك، خليه يغلي لي شوية. مور لي يغلي لي حوالي 5 دقائق الى 10 دقائق نجي لهنا نرحيه. هكا البنات نحيتها من الفرن. شوفوا كان عندي كمية من هذا الفرماج انا درتو، قلت لكم كيما تقدروا تستغناو عليه، تستعملوا غير فرماج حبيبات. درت الحبيبات تاعي تاع الفرماج. انا لهنا استعملت 4 حبات فرماج البنات مع هذيك الكمية القليلة تاع الفرماج اللي كان عندي الاخر. ونجي لهنا نميكسي كلش مع بعضه. ملاحظة فقط البنات، ما تكثروش بزاف الملح في la soupe تاعكم. كي نكونوا نديروا في الخضروات هكاك ما نكثروش بزاف الملح، خاطر رانا زدنا لها الفرماج، وكما تعرفوا الفرماج مالح. هكا البنات نرحيها كاع يديك الله الله كيما شفتوها هكا. شوفوا تجي عاقده، تجي خاطره ما شاء الله، وتجي بنينه. شوفوا لهنا راني عمرتها هكا قدامكم. لهنا لحقت la suite تاع الفيديو. نقول لكم البنات ما تنساونيش ب j'aime، abonner، فعلوا la cloche يلحقكم كاع جديد تاعي، فضلا وليس امرا. الى اللقاء.